يرحم شيعة أمير المؤمنين، رد على قول القائل أو الباحث المتأمل الذي يقول بتخلف الأمة الإسلامية. رد على قول القائل الذي يقول بتخلف الأمة الإسلامية ويبحث عن أسبابها. فالرد والجواب في حديثنا مع صاحب الرسالة المصطفى محمد. أمتك تسلسل وياي، أمتك جف المطامع قادها. يا رسول الله سيدي، أمتك جف المطامع قادها، اللي كانت تصيد اخترقها وصادها. بينا ما ينزاح ويزود الألم، يكتب وما تنشف دموع القلم. أمتك قصتها من دون الأمم، وبالوصف تشبه ثمود وعادها. إيش رايك وش تقول يا سيد البشر، وانت عارف بالجرى وعندك خبر؟ كل مكان من الظلم بصمة وأثر، والجروح تناشد على ضمادها. ما يمر علينا يوم بلا مصاب، كم جريح وكم قتيل بلا حساب. والمنية الضيفت شيب وشباب، ما تمل وتحوم فوق أجسادها. ناس أشرار وعلينا تحالفت، ناس أشرار وعلينا حالفت، وأمتك شو لفت الراس وغفت. ناس أشرار وعلينا تحالفت، وأمتك شو لفت الراس وغفت. وبالسكوت وبالإشارات اكتفت، والحفاظ على الكراسي مرادها. من زمان وعايش بذهن السؤال، من زمان وعايش بذهني السؤال، طبعي ما يسمح لي أسرح بالخيال. ليش أمتنا العزيزة بأرض حال؟ وين ذيك الهيبة، وين أمجادها؟ أشرف الأديان دين المسلمين، مو الشكل؟ أشرف الأديان دين المسلمين، وبالفضل هادينا سيد المرسلين. ليش من دون الأمم متأخرين؟ محنا هاي وما درسنا بعادها. قلبت بكتاب ديني وطالعت من البداية وللنهاية وتابعت، بيا نتيجة نشان تنشد طلعت ألم أم الخانة بأسيادها. بيا نتيجة نشان تنشد طلعت ألم أم الخانة بأسيادها. لو أن ما يتمسك براي الطبيب، يظل عليل عند علة وما يطيب. مو شكل؟ لو أن ما يتمسك برايل الطبيب، يظل عليل عند علة وما يطيب. هاجر الوصفة ويون، ومن العجيب لازم دروب العلاج وسادها. ننشده هنا الحكي، ننشده للمعرفة وأهل العقول، وننتظر من عدها شترد وش تقول. خلها تقرا اش قال وش وصى الرسول، والاحاديث اش كثر تعدادها. اش قلت وش وصيت واضح سمعتك، يا وصيتك بالكتاب، يا وصيتك بالكتاب عترتك. انت عايش والخيانه من امتك، انت عايش والخيانه من امتك. لاحت ولكن غدرها شفادها. شافت وسمعت خبر يوم الغدير، شافت وسمعت خبر يوم الغدير، ودرت يا ايد رفعت بمر القدير. حامي جارة عين عليهم امير، والمنعها تبع فيض احقادها، والمنعها تبع فيض احقادها. من عهدها بيا دليل تراجعت، عن عهدها بيا دليل تراجعت، وجهلت اش وصيتها وما طاوعت. اجتمعت بدار السقيفة وبايعت، وخلت الإمرة بحضن صيادها. اجتمعت بدار السقيفة وبايعت، وخلت الإمرة بحضن صيادها. خالفت والحاصل لها الأم مر، كان إلها وبعد موش إلها الأمر. لعبة صارت بيت حكام الغدر، وسيرة الأحفاد من أجدادها، وسيرة الأحفاد. من اجدادها، وبمرور العمر وايام السنين لا مفر وهذا حال المسلمين. وبمرور العمر وايام السنين لا مفر وهذا حال المسلمين. دمها السيل على الثرى، دمها السيل على الثرى ولا من معين، وللنوايب تأخذ استعدادها. عاشت بذل أمة الهادي الرسول، عاشت بذل أمة الهادي الرسول، عالسبب لو تنشد أصحاب العقول تاخذ المعلومة من ضلع البتول. هاي حجة وذوبت نقادها. خل تعيد الأمة ماضيها وتشوف، خل تعيد الأمة ماضيها وتشوف، أظن يكفيها الجرب يوم الطفوف. ضد من تحالفت ومجرد السيوف، وين نفع الطاغية بن زيادها؟ من صراطك مالت وما تبعتك، أمتك سالمة ناسل عادتك، واضح الحاصل تخلف أمتك، وسبقت أجياد الأعادي جيادها. أختم وما طولوا يكفي الجرى، أختم وما طولوا يكفي الجرى، يل تريد الخير دنيا. أختم وما طولوا يكفي الجرى، يل تريد الخير دنيا وآخرة. تمسكوا ذوب بولاية، تمسكوا ذوب بولاية حيدرة، واتركوا اللازال باستبدادها. أختموا ما طولوا يكفي الجري، يل تريد الخير دنيا وآخرة. تمسكوا ذوب بولاية حيدرة، واترك اللازال باستبدادها. ولاية بعدل حامل حمى الحجة، ولاية بذكرى تنورت كلمة ولاية، ولاية حيدر أشرف كل ولاية، حيدر أشرف كل ولاية، وخلاص أهل السما وأهل الوطية، خلاص أهل السما وأهل الوطية. شكر الجزيل لحسن الاستماع، والسلام عليكم.